خلال الفترة الأخيرة سمعنا إنه في مشاكل كتير هتحصل بسبب إضراب الكتاب والممثلين. طبعا أكبر مشكلة مش عاجبانا إحنا كلنا كفانز لأي أفلام بشكل عام، مش شرط مارفل ودي سي، هي مشكلة إن الأعمال كلها هتبقى عمالة إن هي بتتأجل، سواء أفلام أو مسلسلات، سواء اتصورت ولا متصورتش، سواء حتى كمان انتهت ولا ما انتهتش. كل حاجة هي وقفت حرفيا بسبب إضراب الكتاب والممثلين. وقريب جدا على حسب الأخبار اللي عمالة بتنزل ممكن يكون في إضراب تالت ممكن يحصل. فالنهاردة أنا عايز أركز على إيه الإضرابات دي بالظبط وليه هي عماله بتحصل، وهل فعلا هي حاجه كويسه ولا لا. شويه تفاصيل تانية برضو مرتبطه بعالم مارفل السينمائي، فبلاش ان احنا نطول ولا نخش في الفيديو. في البدايه عشان تكون فاهم دلوقتي الوضع اللي احنا موجودين فيه، الوضع ده هو فيه 3 اضرابات دلوقتي حاليا، منهم 2 بالفعل هم حصلوا، والاضراب الثالث هو ممكن يحصل وممكن لا. الاضراب الاول هو اضراب الكتاب. اضراب الكتاب ده هو حصل بالظبط من بعد نزول مسلسل سيكريت انفيجن، من بعد الحلقه الاخيره بفتره قليله. هتقول لي طب ليه اضراب الكتاب ده هو حصل؟ اقول لك عشان الشركات كلها، وهنا مش كلامي عن مارفل ودي سي فقط، ولكن كل الشركات التانية اللي بتنزل افلام ومسلسلات حتى لو افلام عادية ملهاش لازمة، لجوا ان هم يستخدموا الذكاء الاصطناعي بدل ما يستخدموا كتاب. فبدل ما كان يبقى عندك كاتب بياخد اجر معين عشان يكتب لك حلقة او يكتب لك فيلم او مسلسل او اي شيء مهما كان ايه هو بالظبط، بقى دلوقتي عندك الذكاء الاصطناعي اللي هو ببلاش. اولا دي هي اهم نقطة، وثانيا ممكن ان انت تقول له ان هو يعدل السكريبت اللي كتبه مرة واتنين ومليون كمان، وهو هيعدله من غير ما ياخد مقابل منك. غير كده ممكن يكتب لك اكتر من سكريبت ويكتب لك اكتر من سيناريو ويربط لك برضو عالم سينمائي كامل، لان زي ما احنا عارفين الذكاء الاصطناعي هو حرفيا ملوش اي حدود، ممكن يعمل اي حاجه انت عايزها. على قد ما انت هتبقى فرحان وتقول ان دي حاجه بالفعل كويسه، هقول لك انه اولا الذكاء الاصطناعي هو مش كويس بالدرجه اللي انت متخيلها. ان اولا الذكاء الاصطناعي اللي كلنا عمالين بنستخدمه هو مش ذكاء اصطناعي بنسبه 100% صح. غير كده احيانا بيطلع نتائج غلط وسكريبتات غلط. ما ينفعش التخيل اللي في دماغك على ان شركه معينه هتخلي الذكاء الاصطناعي ان هو يعمل لها شويه سكريبتات والشركه هتوفر الفلوس بتاعتها اللي كانت هتديها للكتاب. الحوار مش بالبساطه دي، لان هم اذا كانوا هيكتبوه على الذكاء الاصطناعي لازم ان هم يراجعوه مره واثنين وثلاثه، ويشوفوا ايه الاعمال اللي هيعملوها مترتبه على العمل دوت، وازاي ان هم يربطوا العمل ده بالعمل اللي فات. وهنا كلامي على اي شركه بشكل عام، مش مارفل ودي سي فقط. بجانب كده موضوع انه الذكاء الاصطناعي هو اللي يكتب السكريبتات سواء لمسلسلات او افلام زي ما انا لسه قايل من شويه، مهما تكن ايه هي بالظبط، ده خلى الكتاب ان هم يعملوا ثوره او يعملوا حركه عشان يوقفوه. وده لان كده هم حرفيا وبديهيا كده مش هيستفادوا حاجه. مفيش حد هيكلمهم عشان يجي يقول لهم اكتبوا لي سكريبت فيلم او مسلسل، وبدل ما حد هيكلمهم هيروح للذكاء الاصطناعي. غير كده هم مش هياخدوا فلوس ومش هيعيشوا حياتهم. وضيف على كده طبعا ان هم الكتاب الموجودين في امريكا اغلبيتهم ان ما كانش كلهم ماشيين على النظام بتاع الدين، لان اغلب الامريكيين هم بالفعل مديونين. في حاله ان الناس دي ما لقتش اي طريقه او اي شغل عشان يجيبوا بيها فلوس، خصوصا انه الذكاء الاصطناعي حرفيا دخل في كل المجالات مش المجال بتاع الكتابه فقط، فده هيخليهم ان هم يكونوا مديونين وبالتالي هيخشوا في مراحل زي الزفت. وده الصراحه هو حقهم بشكل كامل، لازم ان الشركات تعتمد عليهم بدل ما تعتمد على الذكاء الاصطناعي. بجانب بقى الكلام اللي انا قلته دلوقتي، في مشكله تانية اكبر، وهي دي اللي خوفت الكتاب بنسبه 1,000,000%. بدل ما هم كانوا خايفين ان هو شويه روبوتات بس هي اللي تكتب شويه سكريبتات، والمشكله دي ان هو حرفيا اي ذكاء اصطناعي ممكن ان هو ياخد الطريقه بتاعت اي كاتب مشهور او اي مخرج او اي شخص بشكل عام. على سبيل المثال، والموضوع ده هو حصل بالفعل في امريكا على حسب كلام بعض الناس اللي جربوا التقنيه دي. اللي حصل ان هم حملوا شويه سكريبتات كتبها شويه مؤلفين وشويه كتاب برضو الافلام ومسلسلات، وخلوا الذكاء الاصطناعي ان هو يعمل اعمال تانية على حسب اللي هم عايزين يعملوه، ويكتبوا الاعمال دي بنفس الستايل او نفس الطريقه بتاع العمل بتاع الشخصيه المشهوره. فعلى سبيل المثال انا هديك مثال دلوقتي من دماغي. قول دلوقتي ان انا عندي شركه ولتكن شركه مارفل على سبيل المثال، وحملت سيناريوهات كان كاتبها المخرج زاك سنايدر وسكريبتات تانية كان كاتبها كريستوفر نولان، وخليت الذكاء الاصطناعي ان هو يعمل لي فيلم افنجرز اند جيم مبني على الطريقه بتاعت زاك سنايدر، وخليت برضو الذكاء الاصطناعي من الجانب التاني يعمل لي سكريبت تاني الكانج داينستي على الطريقه بتاعت كريستوفر نولان. اللي بيحصل انه الذكاء الاصطناعي بيطلع لك حرفيا السكريبت كأن الشخص ده هو كتبه. ويا سلام بقى لو انا خليت المخرجين الاتنين دول يكتبوا سكريبت واحد. لو انت بتقولي دلوقتي ان انا بتكلم في كلام خيال علمي، فهقول لك انه الكلام ده بالفعل هو حصل، مش حرفيا كالمثال اللي انا قلته لك، ولكن في ناس جربته وبالفعل طلع صح. والحلو كمان في الذكاء الاصطناعي على حسب كلام الناس وعلى حسب التجارب الشخصيه، ان انت لو سالته او طلبت منه اي حاجه هو هيديك منها اكتر من بديل. اول مره هيديك اجابه معينه، تاني مره هيديك اجابه تانية، تالت مره هيديك اجابه تالته، واقتراحات او طرق مختلفه على حسب انت بتساله عن ايه او بتطلب منه ايه. وده طبعا هو شيء غريب جدا وشيء مخيف، لان ده فعلا ممكن يخلي شركه مارفل انها تخلي مخرجين مشهورين او كتاب مشهورين يكتبوا سكريبتات وهم قاعدين في البيت، والكتاب دول ما يكونوش عارفين ان الطريقه بتاعتهم هي اتسرقت. فكل ده لازم يستدعي
الطبيعي فعلا القلق. وطبعا تالت نقطه ودي اللي انا قلتها وسط الكلام وهي مشكله الفلوس، لان طبعا طالما هم قاعدين في البيت هم بالفعل مش هيجيبوا فلوس ومش هيشتغلوا، وبالتالي هيكونوا مديونين وممكن يخشوا السجون. اتكلم بقى على الاضراب التاني واللي هو اضراب الممثلين. بالنسبه للناس اللي مش عارفه فالممثلين بالفعل هم عملوا اضراب، ودي النقطه اللي انا حبيت ان انا اكدها عشان في ناس كانت فاكره ان الاضراب هو اضراب واحد بس. السبب بتاع اضراب الممثلين اولا ان الفلوس بتاعتهم مش مكفيه، في ناس طلعت قالت ان الفلوس بتاعتها مش مكفيه الحياه بتاعتهم، وفي ناس تانية قالت ان الاجور بتاعتهم عمال ان هي بتقل بدل ما تزيد، وده المفروض في حالتك انت كممثل المفروض الاجر بتاعك بيزيد مش بيقل، خصوصا برضو لو انت عامل دور مهم والدور بتاعك فعلا فيه جامد، ما ينفعش الاجر بتاعك ان هو يكون عمال بيقل. ضيف على كده كمان برضو المنصات اللي احنا عمالين بنشوفها زي نتفليكس وديزني بلس وغيره. هنا على سبيل المثال مسلسل زي سيكريت انفيجن او مسلسل زي لوك الموسم الاول او الموسم الثاني، المسلسلات دي اتعملت وتصرف عليها ملايين الدولارات، الاخر هي حرفيا بتترفع ببلاش على المنصه بتاعه ديزني بلس، وممكن واحد بس يحمل الحلقات دي ويخلي 10 مثلا تبعه يتفرجوا عليهم، فبالتالي ال10 اللي هم موجودين معاه هم ما دفعوش الفلوس بتاع الاشتراك، وده بالتالي هيأثر في الارباح بتاعه المسلسل، وبالتالي برضه هيخلي المنصات دي ان هي اغلبيه الناس اللي هتشترك فيها تكون بشكل كبير على الاقل الاغلبيه منهم متعرضه للاختراق. لان بالنسبه لو هنتكلم على فيلم مثلا كان بينزل في السينما انت ما كانش قدامك اي حل غير ان انت تقطع التذكره وتخش تتفرج عليه، فكان هيتسرب على النت، فكان هيتسرب تصوير سينما، واحيانا برضه في افلام مش بتتصور بالكامل. اما انت هنا انت بتنزل المسلسل بجوده عاليه وكمان برضه باي جوده انت كمان عايزها، وبالترجمه كمان بتاعه البلد بتاعتك، وبسهوله جدا ممكن يرفعوه على اي موقع تاني عشان يكسبوا منه فلوس. فحرفيا كل ده مش بيفيد الناس اللي هي عماله بتشتغل على الفيلم او مسلسل، حتى كمان برضه بيفيد الممثلين اللي هم نفسهم موجودين جوه العمل دوت. على كده برضه كان في مشكله تانية وهي مشكله الذكاء الاصطناعي، لما اتذكر من بعض الممثلين على ان الهيئه بتاعتهم اتنسخت من الذكاء الاصطناعي، وبالتالي ممكن الشركات تخليهم ان هم موجودين في خلال مشاهد معينه على حسب دماغ الشركه من غير موافقه الممثل نفسه. طبعا اقرب قصه هي لسه حاصله من قريب جدا، كانت القصه بتاعت الممثله اللي هي كانت موجوده في خلال مسلسل واندا فيجن، هي مش ممثله رئيسيه ولكن هي ممثله ثانويه، ذكرت ان هي شافت نفسها جوه المسلسل مع انها ما مضتش ولا خدت فلوس ظهورها، واتفاجئت اصلا ان هي ظهرت جوه المسلسل مع ان ده كان من غير ارادتها، واكتشفت ان شركه مارفل هي بالفعل مسحت الهيئه بتاعتها وخدتها عندها على الاجهزه بتاعتها. حاجه زي كده برضه ممكن تخليك ان انت تبقى خايف، لان حرفيا في مشاكل كبيره ممكن تحصل. ممكن اديك سيناريو هو بنسبه كبيره ممكن يحصل، ممكن تلاقي انه في ممثل من الممثلين هيجي عشان يمضي مع شركه وليكن مثلا شركه مارفل، لان دي اللي احنا بنتكلم عليها كتير، فيكون من ضمن العقود بتاعته اللي هيمضيها وهو شغال مع الشركه، ومن ضمن العقود دي ممكن يكون في عقد او بند ضامن ان هو يبقى موجود على الاجهزه بتاعتهم كسي جي اي، يعني بمعنى صح هنقول مثلا انه في مشكله حصلت للممثل ده وليكن هو مات او تعب، او في حاله مثلا ممثل هيصور كذا فيلم في نفس الوقت، ده يخلي شركه مارفل ان هي ممكن تظهر الشخصيه دي في خلال اي مشهد هم عايزينه، لان زي ما احنا عارفين ان شركه زي شركه مارفل هي محترفه في السي جي اي والفيجوال افكت، فممكن بالموافقه بتاعه الممثل ان هي تخليه انه يظهر في اي عمل هم عايزينه، واحنا كمان برضو كجمهور مش هنبقى عارفين ازاي انه ده حصل او ازاي اذا كان ده حقيقي ولا فيك، انت مش هتقدر ان انت تفرق الواقع عن الخيال، وخصوصا ان الموضوع ده ممكن يحصل مع الناس اللي هتموت. ممكن تلاقي ممثل كبير في السن مثلا مش هيقدر ان هو يتحرك كتير، فممكن شركه تخليه ان هو يمضي على ورق من ضمنه ان هم ممكن ياخدوا الهيئه بتاعته على السي جي اي او البرامج بتاعتهم، ممكن يخلي الممثل ان هو بعد فتره ممكن يموت، والاستوديو اللي هو كان ماضي معاه ممكن يخليه ان هو يظهر في افلام تانية كتير مع انه هو بالفعل مات في العالم الحقيقي، ولكن الاستوديو هيفضل ان هو يجيب منه فلوس وهو ميت. ولو هتقول لي انه ممكن بالفعل ياخدوا الهيئه بتاعته ولكن مش يقدروا انهم ياخدوا الصوت بتاعه، فاحب اقول لك انه من سنتين بالظبط انا كنت متكلم على برنامج اسمه الديب فيك، هو مش برنامج ولكن هي تقنيه هي بالفعل ظهرت برضه مؤخرا ولكن بشكل احدث واحسن، ودي حرفيا بتخليك تحول صوتك لاي صوت تاني انت عايزه. انت دلوقتي عندك في تقنيات وفي برامج كتير جدا بتخليك ان انت تاخد صوت اي شخص تاني انت عايزه واللي هو الديب فيك، وعندك برضه برامج بتاعه السي جي اي والفيجوال افكت ممكن تخليك ان انت تمسح اي شخصيه انت عايزها وبالتالي تحطها في اي عمل انت عايزه او فيلم كامل ممكن يتعمل على الكمبيوترات من غير اي تصوير ومن غير اي اعداد ولا اي حاجه. فتخيل دلوقتي ان انت مكان اي ممثل من دول، ودلوقتي الشغل بتاعك ممكن ان هو يتقطع في ثواني، وبدل ما يجيبوك عشان تشتغل يجيبوا اي شخص تاني يشتغل بدلك وانت قاعد في البيت ومش بتاخد فلوس. هيبقى الحوار فعلا مقرف. فدي كانت هي الاسباب اللي مخليه اضراب الكتاب والممثلين ان هم يحصلوا. ومن الناحيه الاولى هي تعتبر اي مشكله واضرابات وحاجات عامله زي ثوره موجوده في امريكا، ولكن على الجانب الثاني بالنسبه للاستوديوهات وشركه زي شركه مارفل هم مستغلين الفتره دي زي الفتره بتاعه الوباء بتاع سنه 2020 عشان يعدلوا السكريبتات ويعدلوا القصص والافلام اللي هم كانوا ناويين يعملوها، فدلوقتي عندهم فرصه ان هم يراجعوا كل حاجه كانوا هم هيشتغلوا عليها. وعشان كده قلت لكم الفتره اللي فاتت مفيش اي حد يصدق التسريبات اللي عماله بتنزل بشكل
بشكل كبير، لان هي ممكن تتعدل، خصوصا انه بعد اضراب الكتاب والممثلين ما ينتهي ممكن كل ده يتغير. اما بالنسبه بقى للحلول بتاعت المشكله دي، فلحد دلوقتي ما فيش اي حل حصل غير حل بس لاضراب الكتاب، والحل ده زي ما اتذكر رسميا دلوقتي ان هو وقف اضراب الكتاب وهيخليهم ان هم يرجعوا يشتغلوا تاني لمده 3 سنين على الاقل. بدايه من اللحظه اللي انت بتشوف فيها الفيديو دلوقتي دي، المفروض ان هم حلوا المشكله، والمفروض ان احنا هنشوف ليها حل نهائي وحل جذري في خلال السنين اللي جايه. اما بالنسبه لاضراب الممثلين لحد دلوقتي ما فيش اي حل ليه، وده اللي ممكن يكمل معانا لحد الشهر اللي جاي او نهايه الشهر اللي بعده كمان. وبس كده يكون فيديو النهارده خلص. لو عجبك الفيديو حط لايك على الفيديو، وانزل اشترك في القناه لو انت لسه مشتركتش، وبيس.